بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح النور، صباح الحب والتفاؤل حبيباتي. وش راكم؟ كي راكم دايرين؟ قولوا لي كيفاش راكم، كيفاش عاملين اليوم، كيفاش صبحتوا. شوفوا انا اليوم صبحت مع نباتاتي اصبح ربي. donc غير نوض نصلي الفجر، وغدوك كيما راكم تعرفوا الفجر راهو 6:34، الله اعلم، مانيش ناسيه، خاطر انا toujours يعني نصيحة البنات، نقول لكم حاجة، اللي حبت تواظب على صلاة الفجر تاعها ديري التليفون كي صوني لك، ديروا هذيك l'application تاع صلاتك، هذيك هايلة تنوضك بالسيف عليك يعني تنوضي بالسيف عليك تديو اجر يعني ما كانش. alors نبدا مع نباتاتي هما الاولين، نصبح عليهم، فرفشفتهم هكا بشوية ما كيما راكم تلاحظوا. شوفوا البنات، هذه شارجوات، هذه شيشوات، هذه سيلوات، شكون اللي كيفي؟ قولوا لي برك شكون اللي كيفي. على صباح ربي تلقى الدنيا مرونة. alors هنايا رحت ثاني حليت الصالون نهويه، toujours نديرو الطاقة الايجابية للدار، نحيو هذيك الطاقة السلبية اللي كانت toute la nuit، d'accord. نهويو الدار، نجيبو هوا جديد في الدار. نروح ثاني ال côté هذا اللي عندي فيه النباتات. البنات اللي مهتمة بالنباتات عندك اجر، عندك اجر déjà. اللي ماهيش مهتمة c'est pas la peine تشريها وتخسري دراهمك، يعني من التالي كما يقولوا صحابنا تاع الغرب. شوفوا نبته عليها حق عليك، وما تجيبيها وما تهلايش فيها تتحاسبي عند ربي. donc انا نحب النباتات، ماهيش هواية mais نحبهم هكا، نحب حاجة خضراء هكا في الدار. donc انا شاريه هكا quelques-uns وحطيتهم في les balcons تاعي، mais نهتم بهم كل صباح نحكي معاهم. ضحكوا على رواحكم، كل صباح نحكي معاهم، واش راكم، واش حوالكم، كيف صبحتوا، ما بردتوش. والله عندي غير عبد معايا mais ça fait plaisir، d'accord. هنا واش درت؟ اول حاجة قعدت راسي بكويس اتاي، الله الله. entre-temps كنت نوضت ولادي باش يروحوا يقراو، donc راهي اللي راهي تصلي واللي راهي elle fait sa toilette وتلبس حوايجها، وجدت لهم الفطور تاعهم. قلت نبدا le temps اللي ينوضوا هما، راكم تعرفوا à tour de rôle la salle de bain. donc بديت انا بكويس لاتاي تاعي، شهيتكم في الجنة. هذاك واش طارت لي حبيبه هذيك تاع حلوة الشمعة تاع المولد. alors هذيك هي الحبة الاخرى ديتها انايا، هذا وين ذقتو يا البنات وجا يهبل، جا magnifique والله، la recette هايلة هايلة. واش قلت لكم البنات، اليوم النهار تاع اليوم والفيديو تاع اليوم فيه روتين محفز، d'accord. روتين هايل ساهل ماهل كما يقولوا، خفيف ظريف على قلوبكم. نتمنى يعجبكم البنات. ما تنساوش حبيباتي هذيك البصمة تاعكم وال j'aime تاعكم الحلوة هذيك كيما نتوما، ما تنساوها ليش. واللي ماهيش مشتركة وتحقد بينا في القناة، نقول لك مرحبا بك يا العزيزة، مرحبا بك معانا في بيت سيرين، d'accord. رانا خيات عند ربي، ونتمنى ان القناة هذه تعجبكم ويعجبكم المحتوى الخفيف الظريف ديالها. ما تقولوليش راكي نسيتينا، راني ما نسيتكمش. ال prochaine vidéo ان شاء الله يكون على كيفاش تحضري هذروني سمحوا لي البنات، عبالكم شحال راهي الساعة؟ راهي 1:30 تاع الصباح، راني ندير لكم في l'audio، d'accord، باش نونجستريه ونحطه لكم. قلت لكم راني ما نسيتكمش. la prochaine vidéo باذن الله راني وجدت منها لقطات، نحط لكم كيفاش توجدوا un buffet لضيافكم، d'accord. كيفاش توجدوا un buffet bien sûr بكل الشروحات تاعو، بكل الحوايج اللي لازم ديروها، واش هي الحاجة الاولى، واش هي الحاجة الثانية، واش هي الحاجة الثالثة، يعني بالتفصيل الممل. donc انتظروني برك، d'accord، وقولوا لي برك وين وقت اللي تحبوا نحط لكم les vidéos، وين الوقت اللي يساعدكم. انا كم قناتي جديدة مازالني في الاحصائيات، مانيش عارفه الوقت اللي يساعدكم باش تتبعوني. انا je préfère نحط لكم la vidéo à 6 du matin، d'accord، خاطرش على بالي la majorité ينوضوا الصباح ويبداو اول حاجة يزابيو في تليفوناتهم. لا كان ça vous intéresse ou bien بعد الظهر ou bien على 9 تاع الليل، يعني كي تحبوا اللي تحب تسهر يعني في الليل قولوا لي. هنا قبل ما يروح لي الفيديو حبيت نعطي لكم واحد الاقتراح على البنات باش القش في la machine يخرج لكم يشعل. اول حاجة ديري bouchon ونص فيها les deux compartiments، يعني وين هذاك الازرق اللي تحته، voilà وراني نحط دركا، ديروا هنا نص. والاخر ديروا bouchon complet، parce que déjà تلقاي مكتوب فيها واحد والاخرى تلقاي فيها زوج شلطات هكا، يعني deux. من الاحسن انكم تشريو les pastilles anticalcaire، راهم ماهمش غاليين، تستعملوا deux pastilles chaque lavage، يعني باش تحافظوا على الماشينه تاعكم وما تديلكمش ال calcaire. Surtout انايا بعدايا انا في داري الماء plein de calcaire، je vous dis pas، plein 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 de calcaire، شو نقول لكم، كارثة كارثه. Donc نستعمل toujours الخل مع الايزيس تاعي باش ينحي لي ال calcaire. Alors واش نديرو lavage rapide، نديرو 40 degrés ومن بعد نديرو 1200 tours. ما ديريش 1400 tours لانه يعتبر demi-séchage، d'accord؟ Bon، بالنسبة للوحدة ديالي تعبزوا هنا على pré-lavage وتزيدوا rinçage، يعطيكم 54 minutes، يخرج حنقول لك شعركم، ايوا على سيرين، يخرج القش تاعكم يشعل يشعل. بالنسبة للناس اللي toujours تقول عندي مشكل في la machine à laver، يعني القش ما يخرجليش مليح، هذه هي الطريقه، صدقوني جربوها وتشوفوا النتيجه. و bien sûr لازم تفيديو le filtre chaque semaine، chaque semaine، chaque 5 jours ولا فيديو le filtre. Prochaine fois ندير لكم démonstration كيفاش تفيدي le filtre تاع la machine، تنحي لها هذاك الماء، كيفاش تنقيها ب la bicarbonate. Bien sûr الى راكم intéressés قولوا لي ندير لكم هذا الفيديو. Alors نروحو دركا للفطور. الفطور، المنيو تاع اليوم في ال programme حندير لهم وش اسمه، comme c'est la fin de semaine، donc حندير لهم واش عندي les restes تاع الخضره. كان عندي حبيبات زروديه وحبيبات بطاطا، c'est tout، c'est tout ce que j'avais، وحبيبات زيتون. Donc قلت ندير لهم جواز بطاطا وزيتون مع زروديه. واش نقول لكم يا البنات، بنه بنه بنه، هبال تاع الدنيا، كما يقولها هذاك ال youtubeuse غانو، الهبال تاع الدنيا تاع الصح. والله العظيم تاكلوا صباحكم وراها يا البنات، صدقوني. شوفوا واش فيها: حبه بصل تربيها ولا تكرفجيها مع ثلاث سنات ولا اربعة تاع ثوم، لان ما نقولوا هذا الجوازات يحبوا الثوم. واش نديروا؟ نرحيوهم، نربيوهم، نديروا ملح، كمون، فلفل عكري، ونديروا الكزبر ني عليه ما نصبر يا اخي يا البنات. Alors نقلوهم مع طرف زيت، d'accord؟ نقلوهم مليح مليح مليح، ومن بعد نضيفوا زروديه. تعرفوا زروديه تجي شوية عاصية par rapport البطاطا، donc غير نشوفوها وما نضيفوش الماء، خاطش هكا هي déjà دوك تطلق، ومع هذيك البصله تطلق الماء تاعها، طيب لكم سوا سوا. Donc غير بيكيوها هاك بالموس، تصيبوها باللي دخلها الطياب، تروحوا تضيفوا البطاطا، d'accord؟ هنا كنت رجعت فرغت السلة تاع الماعن كما يقولوا، باش نوجد نغسل ماعناتي تاع الفطور تاع ولادي. Donc انايا شتها دخلت لها الطياب، هنا رميت البطاطا. البطاطا قطعتها هكا en cubes باش ما تديريش الوقت في الطياب، en même temps تجي يعني شابه هكا في الديكور. ضفت لها هذوك الحبيبات تاع الزيتون اللي يكون غليتو deux fois، نغليه في الماء، c'est tout، وندفق الماء ونعاود la deuxième fois. ما تكسرولوش باش ما يجيش صامت، باش يجي بنين. Donc c'est la même méthode اللي نديرها مع طاجين الزيتون، نغليه غير deux fois ما نضيفش. Alors هنا كما راكم تشوفوا نقيت plan travail تاعي، غسلت الماعناتي، ومن بعد le temps اللي طيب لي هذيك الجواز كنت شمخت شوية كسره، قيس زوج خبزات تاع كسره ولا رخسيس. Donc ومن بعد واش درت؟ رحت القجر ننظف. شوفوا البنات، يعني من احسن نصيحة ما تخليوش الشغل يتراكم عليكم، كيما surtout الكوزينه، surtout الكوزينه. حنا on passe plus de temps في la cuisine que les chambres الاخرين. Bon، les chambres c'est sûr لازم تخدميهم، mais la cuisine on passe plus de temps. Alors je vous conseille، يعني انا ننصحكم، يعني من خبره تاعي، يعني كيما يقولوا ما تخليش الخدمة تراكم عليك. كل يوم نحي شوكه. اليوم par exemple انا فرزت هذا القجر، لقيتو شوي خربوه لي الولاد، parce que انا نديهم، راح يجيب لي هذيك، راح يجيب لي هذيك، راهي في القجر الفلاني، راح هاك. Donc لقيتو شوية مخبر، ما مخرب عفوا. واش درت؟ جبت فرغتو وجبت l'aspirateur. انا كما تشوفوا البنات انا راني مفرشت لهم، دارت لهم هذاك ال papier blanc adhésif هذوك باش نحافظ على الكوزينة تاعي، comme داري راهي جديدة يا البنات. يعني انا رحلت ما عنديش بزاف، عندي 3 mois، donc داري جديدة، donc حبيت نحافظ على الكوزينة parce que خسرت عليها et tout، donc باش تبقى لي مده طويلة. وجيت عاودت مسحت et tout. عندي هذاك ايا كلين، il est super، c'est pas une publicité ليه، mais نحب ن partager معاكم les bons plans. انا هذا magnifique، je trouve magnifique. شوفي البشيت هذاك تعبزيه هكا كلشي يروح وحده، donc وما فيش l'odeur، يعني ما يخليلكش ريحه هكا ماشي مليحة. et ben نظفت القجر تاعي وخلاص، حطيت كلش واش راني محتاجه، ستفتو. Donc هذا مكان ايه، ومسحتو من برا bien sûr، هذاك le compartiment كامل مسحتو من الفوق اللوط، يعني les trois tiroirs وخلاص. هنايا رحت درت جبت القش من ال machine، c'est bon مسعوده كملت صونات. انا كنقول لهم ça y est مسعوده كملت خدمتها، اعطيها الصحة، ما غير تعاوننا من ناحية علينا الغمة. واش نديروا البنات؟ نصيحة، كي تكملي من ال machine اول حاجة ما تغلقيش الباب تاعها، خليها تنشف باش ما تعود ديرلكش الريحة، ومسحيها ب un chiffon propre، مسحي هذاك الماء على الجوان كل باش ما يتراكملكش les bactéries. لحقنا لنهاية الوصفة، لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، خفيف ظريف يا البنات. ما تنساوش تلايكيونا يا حبيباتي، ونقول لكم جات بنينه عسل، كليتها قبل الوقت. سلام.